السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في بودكاست الخاسر في الكرة. بودكاست غنفتحوا فيه باب النقاش على المنتخب اللي كيبقى موضوع باسيونيل بامتياز. موضوع اللي كل شيء عنده فيه الرأي. 40 مليون ناخب وطني ماشي غير ميت، هذه حقيقة كنعيشوها كشعب من شعوب البحر الأبيض المتوسط، المعروفة بنزعة عاطفية قوية. نزعة عاطفية قوية بزاف، لدرجة أن علاقة المغاربة مع المنتخب مبنية بالأساس على العاطفة. بيان سور العاطفة هي حلاوة كرة، ولكن ضروري مره من شويه د الموضوعيه والتحليل العقلاني. واخا كره القدم ماشي سيونس اكزاكت بطبيعه الحال، ولكن هذا الشيء ما كيمنعناش ان المتتبع تحول مره من مجرد مشاهد كيستهلك الفرجه الملاحظ. كيعطي دي بيست دو ريفليكسيون. هذا الشيء بالضبط اللي غنحاولوا نديروا في حلقه اليوم، وانا فرحان يكونوا معايا الدراري يوسف، مسعود، نسيم ويونس. مرحبا بكم الدراري. مرحبا صديق، ميرسي بوكو. مرحبا. رحله الألف ميل كتبدا بخطوه، والخطوه الاولى في مشوار المنتخب القطر كانت اليوم. قبل ما ندخلوا التفاصيل التقنيه د ماتش السودان، بغيت نفتتحوا النقاش الى سمحتوا الدراري بالهضره على الانطباع اللي عندنا على المدرب البوسني وحيد. ما نحاولوش نشخصنوا المنتخب، مي كوميم وحيد كي كاتاليزي با مال دو شوز. يمكن وحيد ولا اسم على مسمى، وحيد ولا بوحدو ضد وابل من الانتقادات، سورتو من بعد عدم استدعاء حكيم زياش. وربما كان واحد مرشح في الانتخابات ما كنظنش كان غيجمع بزاف الاصوات، تيلمون الاصوات اللي ولات كطالب بالرحيل ديالو مسموعه بقوه. دونك بغيت نسولكم الدراري، واش حيدوزيتش عطاكم الانطباع باللي عارف راسو شنو كيدير وباللي كيبني فرقه قادره تمشي لكاس العالم، ولا حتى حاجه ما كتفرح في هذا المنتخب؟ بيان سور بين الابيض والكحل كاين الكغي. نحاولوا ان الديبا ديالنا يكون نيونسي. لا بال عندكم الدراري، تقدر تبدا مسعود. شوف، انا وليت ليميت كنتحرج نقول باللي فهمتي كيبان لي المنتخب كيمشي في ديريكسيون لي بوزيتيف حتى لواحد الحد، تيلمون كلشي ضد هذا الناراتيف هذا. سورتو ان مور الماتش باش هضرنا انا كنت كنتسنى زعما يكونوا بلوس دو بوين بوزيتيف، مي اللي فهمت انه فهمتي عاوتاني كاين انتقادات وكاين امور اللي ما عجبتش الناس، والامر اللي كيبقى لوجيك صراحه لواحد الحد. سورتو انه في اون تيرم دانيماسيون اوفونسيف ما كناش او توب، مي كنا احسن بور موا من الماتشات اللي فاتوا. اللي جديد في هذا الماتش واللي كنا هضرنا عليه لا ديرنيير فوا هو ان الغياب زياش غالبا غيعطي الفرصه للشهير انه يلعب 10، وداكشي اللي كان يصورون زعما واحد لابارتي كوريكت. لا في الكره اللي البيت اللي صنع باش طونطا الكروشي ونجح له دار لو سونتر اللي باش عاد ربح اكر الدويل بلاك تيت وماركا البيت. الكره اللي طونطا فيها واخا اللي تي ديفيي ما باش طونطي تسيري من تما تبان لك لونغلي ان الكارديان خاوي. سا ديمونتر واحد لا فيزيون تاع واحد الحد اللي مزيانه ديال ان اتاكون اللي غيلعب ان رول كرياتيف ديال 10. زعما انا بالنسبه لي اليوم زعما الربحه ديال اليوم هو هذا اللعب هذا. شفنا لا كويرونس عاوتاني في الخيارات ديال وحيد. علاش لا كويرونس؟ من الناحيه ديال انه لي تيتولير ما كنهضرش على اللي كيتعيط عليه عامه دير المعسكر، يعني كيبان له في لو لون تيرم ولا اللي بغيتي. كنهضروا على لي تيتولير لا ميم لوجيك ديال ان اللي كيلعب في الفرقه ديالو لاعب تو سامبلومون. شفنا انه رايان مايي واخا ما عندوش ماتشات في السيليكسيونا لعب تيتولير، وواحد بحال الحداد يجلس اللي نورمالمون في التجمع الاخراني كان تيتولير الى جانب الطيري، مي جلس لانه تو سامبلومون ما عندوش دو طون دو جو في سيفي. وانا بور موا زعما شي حاجه لي بوزيتيف انك الخيارات ديالك تكون فيهم شويه لا كويرونس وتتبين حتى داك النظام ديال المكافاه، اون سورت دو ميريتوكراسي عند اللعابه. راه كلشي كيتعامل بحال حتى واحد الحد اكسيتيرا. الحاجه اللي نقدر نقول لك بور موا واخا بالنسبه لي كنتطوروا سورتو اون تيرم دانيماسيون اوفونسيف كنقول لك، ولا ان فا سونتر اليوم شفنا في مايف بزاف ديال لي فاز دو جو، واخا الصراحه لي دو فاريير سونترو اللي لعبوا معاه ما نقدروش نعتبروهم ان تيست كبير، يعني فهمتي كانوا ثقال بزاف سورتو في لور فيتاس. يعني كان كيقدر يخرج ويطلب كره بعيد عليهم واليز يدير دي كونترول اورينتي. كان عنده اسيت طون كاع في الميطال الاولى باش دار ان كونترول اورينتي ودخل بهم الكاري. مي عجبني انه ان بروفيل اللي غتولي لانيماسيون اوفونسيف مختلفه على اللي كانت مع النصيري. يعني كان النصيري فيكس وكنا كنتسناو هو اللي اما سونطريو له يا اما نلعبوا معاه دي زون دو اللي ماشي فورسيمون سون بوين فور. الحاجه اللي بالنسبه لي غتهرس هادشي كامل اللي غيكون قدامنا خاص مزيان
هو هذه القضيه ديال تعربت مليون لاير. il se force انه يلعب تعربت مليون لاير الوغ كو ما كاينش في الفورما لا فيزيكمون. واليوم شفنا من عنده ميم لو بوين فور اللي هو لي كاليتي تكنيك وتخرج الكره. اليوم شفنا بزاف ديال لي موفيز باس من جهه تعربت سورتو في الميطال الاولى، وبزاف ديال ديشي تكنيك. وي كانوا كيلكو باس اللي مزيانين، خرج كويرات مزيانين. لا باس اللي عطى النصيري وراه الكونترول في الميطال الثانيه سيتي ساوري بو اتر ان اسيست. مي في الرول علاش محطوط لو في دو ريكوبيري الكره، يكون اون دوبل بيفو، يقسم الحمل مع برقوق ولا امراض، بغض النظر على شكون غيلعب حداه. اليوم لعب برقوق مع عاده كيلعب حداه امراض. هذا لو رول هذا ما كيديروش كوميلف. وانا بالنسبه لي هذاك البوست بالضبط كنظن غيكون هو التقبال اللي غادي تدير لنا مشاكل، سورتو ضد منتخبات اللي كتلعب الكره، ماشي بحال المنتخب اللي شفنا اليوم. بصراحه كان ميم البلوك ديالهم كان راجع، مالغري انهم حاولوا شي شويه يمشيو اون كونتر، ما راك الشيء. سورتو ميطال الاولى كتلقى البريمير رون ديالهم قبل نص التيران ديالنا. فهمتي بغيت نقول لك سي با ان غران تيست بور ان تعرف، ولكن مالغري هذا الشيء بان ثقيل اليوم وبانوا مساحات في ظهره. وايماجين مع ان ميليو تيرا رابيد، مع لعابه اللي ان بلوك اللي طالع وكيقلبوا يلعبوا الكره وتاصلوا عندك، غيتعذب تعرف ونتعذبوا معاه. انا بالنسبه لي هذه النقطه هذه هي اللي انا ما راضيش فيها. خويا ولكن مسعود راه تعرفت واخا اليوم ما كانش في الطوب، ولكن في هذاك التريو ديال الميليو، في التريو ديال الميليو اللي كان كانش خايب، راه هو خصو يدير كلشي. راه فوالا كان احسن واحد وخصو يهزها ويديها. بدات انا متفق معاك الا قلتي لي تعرف اليوم كانوا لي ديشي، كانوا لي ديشي، ولكن كون كان تعرف بوتيتر ما ان بروفيل ولا لو جوور ميم راه باقي يقدر يلعب اللي هو بالهنده، كنتي غتلقى تعربت بوكو بلوز اليز، حيت بالهنده تيبقى موراه كيهز هذاك الديشي ديالو ولا تيهز ديك الكره اللي كيخسرها تعربت وكيمشي بها الشبك وكيعاود يرونسيها اليمين ولا اليسار. راه حيت تعربت اليوم كانوا معاه لعابه اللي حتى واحد فيهم ما قادر يكون في الدوزيام بالون ديالو. راه تعربت هذا الغول راه كيلعبوا في بنفيكا، ما كيلعبوش مع اي مدربه، كيلعب واحد المدرب اللي ما كيسمحش بالديشي، وتيلعب دي ماتش تيتولير وتيخرج دي ماتش ديالو كسوا في لا ليغ دي شامبيون ولا في لوروبا ليغ العام اللي قبل ولا في الشامبيونات ديال البرتغال. ماشي بور مو تعرفت انا راه هو اللي كان خصو يكون كابيتان، حيت كيهضر ديجا 3 اللغات. الهضره نقولها ديما ونعاود نقولها، كيهضر بهم كاملين، كيهضر باللغات. سي لو بلوز اونسيان لعاب اختار وتبدل البروفيل ديالو، كيخصك تادابتي ليه ميليو تيران. راه حيت هذاك اللعاب الا عطيتيه اللعابه اللي كيهزوا الكواري اللي كيشيطوا عليه، حيت هو في واحد البروفيل تيب اللي كيلعب اللي كيطونطي دي باس فيغ لافون، دونك ولا هو كيحاول يزيد بها فيغ لافون، دونك اللي سوسيبتيبل اللي يخسر الكره اكثر من داك اللي كيعرضها. هذاك اللي كيعرضها راه ماشي مشكل، اي واحد كيقدر يعرض، ولكن هو فيكو كيقدر يزيد البالون ويلعب باس لقدام، دونك اللي سوسيبتيبل دو بيرد لو بالون خصك تعمر ليه موراه ولا تعمر ليه في الجناب ديالو ولا تعمر ليه. شوف نسيم مسعود غير باش ما نخليوش له ديبا تعربت، حيت بيان سور انا بالنسبه لي حيت لا نسيم الى ريبوندي على واحد النقطه اللي انا ما بالنسبه لي ماشي هي البروبليم. داكور هادشي اللي كاين، راه ماشي. انا بغيت غير نانسيستي على واحد لو بوين الدراري الا سمحتوا، هي ان سفيان امرابط ما لعبش تيتولير بور دي ريزون بيرسونيل، اما نورمالمون راه هو اللي كيبدا تيتولير. لا ما دارش بريسيزر، ما دارش بريسيزر، ما لعبش كاع، ما لعبش مازال ما لعبش ماتش العام، وجاي من عمليه واخا هكاك ديك 4 ساعات ديالو راه بان الفرق، راه باش تكون واضح، حيت البروفيل ديالو حيت البوست ديالو دراري تلعب بلاسيس راه في قبل الماتش راه كنا سولنا كاملين، قلت لكم ديك لعيبه واش بلا كاسور حنايا وما يمكنش يديرها تعرف. المشكل ديال تعرف هو اول كره في الماتش الدقيقه الاولى اللي عطى لذاك البوخلان باس زوين، موراها ولا كيانسيستي عليها باغي يعاودها هي نيت وعاودها شي 4 المرات حتى وحده اصلا بوخلان في البريمير ميطون تتفرج ديال لي باس غاتي، تفرج عليه نصيري في واحد اللقطه لاحظتو بزاف بدا كيعاودها بزاف، ما هي البوخلان وما هي الحكيمي. بغيتي تعرف 100% حط حدا اي واحد والو الا برقو، حيت ما يمكنش واحد كره قبيله بوحدو بدا يتعكل. تصور شي منتخب زوين شويه كيقيسوا كره اللي في 10 دقائق الاخرى تعكل الراس فاصا ضيعوها الاخرين بوحدهم حتى هما الغالب الله. يعني المشكل انا بغيت نسول يونس على واحد لو ديتاي. النصيري اغوش واش كانت فكره زوينه ولا كنتحرموا من النصيري كاتاكون دو بوينت وسامي ما قنعكش؟ واش كيبان لك باللي كاينه واحد لا كويرونس باش نجبد شنو قال مسعود
في الطريقه باش دخل فاهيد الماتش. كاينه لانكويرونس توتال. مهم. غنمشي بها دقه دقه. لا بروميير شوز هو ان لاعبين كونتر فريق ديال السودان اللي طيح لو بلوك، واللي لاعبين قدامهم اللي نورمالمون خصنا نكونوا قادين اننا ندوروا كره موا توصل حتى لا فاز ديال لاطاك. انا كنامن باللي الدور ديال المدرب هو انه يوصل الكره من لا ديفونس لاطاك. داكشي اللي كيوقع في الكاري 18 كيولي مسؤوليه ديال اللاعب. قبل ما توصل الكره ديال الكاري 18 سي مسؤوليه ديال المدرب. المسؤوليه ديال المدرب هو اننا نحط اللاعب في البلاصه ديالو. اوكي، الواحد الحد جي كومبري ان المدرب غيدخل بدون بلا كاسور باسكو لعب بالبريتونسيون ديال ان الفريق الخصم من قدامك غيلعب بلوك با، يعني ما تحتاجش انك وهادشي اللي وقع. كاسور. هادشي اللي وقع. مهم. المشكل هو الا لاحظنا قلنا بان تعربت باش نغوبوندي انا على لو بوين ديال تعربت قبل ما نهضر على لو شيما تاكتيك كامل. مهم. تعربت لوان دو انه هو كان il était كيبزز على راسو انه يلعب ديك الكره لقدام بنفس الطريقه. راه ليكيب كامله كانت حاطه الثقل عليه. راه كاع مهم. الفراقي كاع الكواري اللي كانوا كيخرجوا من الرجل ديال تعربت. الا يسي بزاف ديال المرات انه يلعب الاون دو مع برقوق ويدخل ويدير يكري لو جو، كيجي عنده الشاعر كيوليو ثلاثه ديال اللعابه وكيجيب ليه لي ديفونسور. ما عندناش اللعابه اللي كيلعبوا اونتر لي لين ما بين لا لين ديال الديفونس ولا لين ديال الميليو ديالهم. ما كان حتى شي لاعب تيلعب في ديك البلاصه. لو سول جوور ملي كان تيخرج مايي ما كاينش اللي تيمشي من الجناب باش انه من يجيب النصير يجيب دوك لي زاكسيو يجيبهم معاه. ما كاينش اللي غيجري يدير لابيل من الجناب باسكو ملي كيمشي مايي النصيري سي با ان جوور ديال باش انه يدير داك لابيل. داروا مره واحده ولا جوج. كان بدا فيها راه كان لعب تما. ولكن لعب سان فيها ديفيرون يوسف اليوم. لعب فيها اسمح لي يا يونس الا قطعتك، ولكن وي. بدر قلتي لعب فيها، هي لعب فيها ولكن لعب فيها سان ديفيرون. يوسف لعب فيها الى تو ابروفي. اليوم يوسف راه ملي كيلعب اون بوينت راه كيماركي 17 بيت في الليغا، اكزاكتومون لعب 18. راه ما يمكنش انا ما نستافدش منه. راه حشومه عيب وعار نخشي في اليسار. عندي لان دي ميور جون اتاكون ديال لوروب نخشي في اليسار حشومه. كتقتلو باسكو شنو كدير باش انك واحد اللاعب اللي جبتي جديد باش انك تحطو في ان شيما. لو بروبليم سي كو في الشوط الاول الشوط الثاني انا غنساه. الشوط الثاني كنا فاد ما كاينينش دو نيون نيون ولينا غير كل لاعب كيلعب باش انه يبين واش انه عنده قدره انه يلعب في المنتخب. باغ كونطخ الشوط الاول كانوا دي شيما. هادوك لي شيما كانوا كيساليو بجوج ديال الطرق. يا اما الطريقه الاولى ان الكره ملي كتدخل كانت كتوصل عند النصيري راه كتقتلو. سي ان جوور كي كابابل من انه اون توش ولا دو توش دو بال انه يحط كره في الشبكه، ولا غتسونطري ليه وتلعبها بالراس. راه واحد السونطر حطو الشاعر المايي طريقه باش تضيعوه سي اوغيبل اصاحبي. هذه كون جات النصيري غيماركيها. مي باغ كونط كتحط النصيري حدا لا لين كتقتلو هو حدا لا لين باسكو بيان ايفيدامون اللعاب غيولي يبان لك زرق باسكو الا بيزون باش يخرج من الماتش حيت غتردو زرق اصاحبي. هو الا بيزوان ديال انه يدريبلي جوج ديال اللعاب باسكو كتبعدو على الكاري كتبعدو كيولي خصو يدير الا بيزوان دو فيغ بزاف ديال لي توش دو بال باش انه يوصل لقدام كتخرجو من الماتش تو سامبلومون. ماي بلوز او موان كوريكت، ولكن انا جو نو فوا با باش احسن من العربي مثلا. ماشي احسن من الكعبي. ما احسنش من الكعبي، ما احسنش من الماي، ما احسنش من العربي. يوسف واش متفق مع هادشي اللي قالوا يونس ونسيم؟ انا متفق. شوف اي واحد في العالم كيقول هاد اللعيبه على النصير متفق. ما يمكنش انا واحد مثلا دابا انا القوه ديالي في شي حاجه بحال اللي كندير مع حكيمي اليامات الاولى راه كان كيديرها معاه باغي يلعبوا كل شيء. ما يمكنش انا واحد عندي في العام عنده متوسط ديال الاهداف خيالي، فهمتي؟ يعني كاين في اوروبا الصغار كاين هالاند كاين دابا النصيري ونجي غنحطوه في الجنب. راه كيسمع السبان هو هذه اولا، وكيف اخر مطاف راه كنساو شكون حاطو تما. كنت باغي نقول ديك اللقطه ديال السونتراج اللي جات الماي والزكناش هذيك بيت، هذيك النصيري بيت ما فيهاش الضحك. وكاين عندي واحد المؤاخذه صغيره، كاين جوج كواري ديال النصيري ما فيهمش بوست، جوج كواري ديال فاس فاس. هذيك خرج من الماتش ضربها بالطالون اللي عفط عليها هذه الدراري. شوف الاولى صعيبه، الاولى نقولوا السبه، ولكن الثانيه الدراري بوحدو سهله بزاف. هذيك بانت بانه يوسف بانت بانه لا شوف نقول لك فقط خرج من الماتش. هو تفرق على تعرفت في واحد اللقطه ملي تعرفت
بدا كيصيفط اليمين بزاف كواري طوال بزاف عيق فهمتي هو دابا قال لي واحد تكنيكمون يوسف تكنيكمون بوخلال فلال حسن انا من اي ولكن دراري راه كاين واحد النقطه راه كاين واحد اللقطه بوخلال راه انت كان واحد اللقطه راه كتعاود بزاف حكيمي عنده واحد بوان فور هي ديال مثلا كره ميكي بحال كنقولوا كيكسيري راه بوخلال ما كيدخلش كيبقى كيحابسو تما راه بحال كيبلوكي بوخلال بحال شي دري صغير الدري ديال المينيم صاحبي الدراري كيبلوكي هاد الدراري راه الدراري راه ما يمكنش يلعب بريمير ايكيب بوخلال وداير ما كيلعبش بريمير ايكيب داير بوخلال راه ما كيلعبش بريمير ايكيب حتى فرقتو كيلعب على راه كيبلوكي دابا الاخر في ازاد الكامر لا كومنت السيزون بدا هذا العام لعب فور سينيور هذا العام هذا ما هذا العام هذا راه ما جاش باش نلعب هذا العام هذا شوف كيبلوكي حكيمي بزاف بوخلال بحال شي واحد اللي تلعبوه كبر من الكاتيجوري ديالو وكنتسناو بحال داك اللي كتكمل به الفرقه هذاك 11 فاش كيتوعد لهم شي واحد ولا جوج كيدخلوا داك الدري كيبان لك بعيد الدراري راه الا طلا فيتيس الا توطوني ولكن ولدك في البحر بحال شي ولدك في البحر كتكمل به الشباب غير واحد النقطه بيني الدراري غير باش نحاولوا غير هاد القضيه الله يخليكم غير باش نغوكادريو لو ديبا غير هاد القضيه غير بلاتي هذه باش نكملوا فيها هاد القضيه ديال الكاتيجوري داج راه فقدنا لعاب اللي كان غادي يهنينا من كاع الديبا هذا كامل بسبب هاد القضيه ديال الكاتيجوري داج ما بغيناش نلعبوه سينيور قلنا له باقي صغير مشى للجزائر بالناصر هو دابا هذا ان بوخلال يجي يتطبع كلاعب ماشي مشكل يتطبع ولكن ما يلعبش تيتولار لا ضمناه دابا سعود ضمناه دابا صافي راه ضمناه متفق معاك ولكن لاحظ اللقطه ديال اسير اخي يونس واحد السؤال اليوم باش نسولكم غنحط انا نشوف غندير غير دي كيسيون نخليكم تهضروا على الدراري فعاد ما نبقى انا نديفلوبي واش لعبنا كواري قصار واش دينا كره واش رجعنا لورو سينا ولعبنا على كونتر اتاك واش لعبنا كواري طوال حيت الا لعبنا كواري قصار راه ما بانوش ليا واش لعبنا كواري طوال راه لا دوزيام بال ما عمرنا كنشدوها شنو درنا حيت باسكو الا جيتي تشوف لي دو فاز ديال باش ماركينا لو بوت الاولى راه كانت بالاغريتي ومني رجعات بون كروشي ديال الشاعر ومشات كره افيك ان بو دو شونس ماركا يوسف راسك راه كاين شك في داك الكورنر بعدا باش تعرف هذاك الكورنر فيه الشك وياه وشوف تحيد بلورجو فيه الشك البيت اللي تحيد بلورجو لا بدنا نصير فيه شك كبير لا ماشي شويه ولا فيه شك كبير الشباب اللي خصنا نوصلوا حنا هو انه ملي غنلعبوا كونتر الحاجه اللي عندنا متفقين اول مره بعدا باش نديروا لي بون شوز اول مره الديفونس ما كاينش اللي يجي يدوي معاك انا جوستومون هادشي اللي كنت باغي نقول لا ديفونس راه ديال بلان باش نكونوا جوست في الهضره ديالنا بدر ياك سوفي با دراري مي باغ كونتر ولكن شنو هو الاختبار الحقيقي ديال الديفونس راه دري السودان انا متفق انا راه كنقول لعيبه الديفونس راه كنقولها لعيبه الديفونس ولكن عندي تحفظ على الارير غوش انا الدراري لا ما عندكش يوسف ما واخا التحفظ انا كاملين عندنا تحفظ ولكن راه ماشي احسن شي راه بطوله كنشوفوا واش فيها لوروب كنشوفوا شنو فيه بوتيتر عمران يقدر يلعبها لوزا يقدر يلعبها الا لقى مدرب اللي غادي ادابطيه ليها راه يقدر يلعبها ما عندوش مشكل ولكن كيبقى انا تنقول ادم سي لو موندغ مال زعما مسينا سي راه احسن السيئين عندنا مشكل حنايا اكبر مشكل عندنا هي بون ميليو تيران بور موا ميليو تيران الي ا مواتي في اونتر تعراب بون مرابط اللي انديسكوتابل ياك حيت كيحطها في الارض كيلعبها طويله كياخذ لي دويل اي اللي انديسكوتابل شكون يحداه انا بور مو برقوق رومبلاسون وفلال ماشي في ميليو تيران يدخل فلال يبركوتي يدخل يتساطح معاه يجري ميليو تيران كيبان لك بعيد عندك حكيم خصو يرجع الدراري راه ما هضرناش على هاد لو بوين الدراري ما يمكنش يكون عندك شامبيون دوروب وبيتر في سوبر كوب وما تعيطش ليه حيت ملي كان فريمون بروبليم ديسيبلينير بروبليم ديسيبلينير خاصك تجلس معاه تهضر معاه مشاكل في ديسيبلين وسط الفرقه مي تو بيزون دو تو الموند خاصك تجلس معاه وصلنا لا سورتي ديالو الدراري من الفوق مي اكيل بري يا نسيم
مي يا با دو انا كيل بري بالنسبه لي زعما شوف انا يا با دو كيل بري سي با ان بروبليم. اسمح لي هاد لي مسعود كونفلي دقيقه مسعود نكمل الفكره ديالي. يا با دو à quel prix à quel prix on parle du cas Benzema واخا à quel prix parce que c'est un cas c'est autre chose que داكشي اللي وقع في المنتخب. ما كاينش كوره ماشي في كوره وقعات فوالا وقعات مناقره بحال لو كا مزراوي بحال لو كا ديال زياش. انا كمدرب ما تنديرش داكشي ديال الاب المغربي تيب اونتر غيومي ديال كنسد عليك وتنخليك كنغضب وكنقول لك تجي تقول لي اسمح لي تنجلسوا في الطبله حيت انا محتاجك وانت محتاجني. كاينين دي كومبيتيسيون جايين انا محتاجك وانت محتاجني. واش ما كناش واحد الوقيته هاد لو كا هذا كنعيبوا على ديال زياش المنتخب ان ما كاينش واحد المينيموم ديال لا ديسيبلين. الا وقع هاد لو كا دابا حنا مازال ما سمعناش لا فيرسيون ديال زياس سمعنا غير لا فيرسيون ديال المدرب. دابا حنا سمعنا غير لا فيرسيون ديال المدرب كاين هادي واحد تسيب ما كاينش ديسيبلين. ولكن تنسمعوا زياش شنو عنده ما يقول في هذا الفيلم هذا. انا ما كندافعش على حتى شي واحد انا كندافع على المدرب. ان ديسيبلين ايكال جلس ايكال بوني ولكن ماشي ايكال باني. زعما بيناتنا الدراري واش زياش باني لا بوني لا واش زياش ما عنده حتى شي حاجه يتلام عليها. دابا شوف دابا كاين واحد اللعيبه ديال واشنو دار معانا هاد زياش وكذا ولكن انا ما عنديش مع لا ماشي هادشي اللي قصد. فهمت محتاجينه راه بحال اللي قال نسيم هادشي كيتناقش حنا ماشي شي حاجه خارج كره تنجلسوا في الطبله فوالا راه ماشي سكس تيب راه ماشي سكس تيب ولا مصيبه ولا راه هادشي وقع اون انترن نجلسوا ونصلحوه اون انترن ماشي غير نمشي نايطالي ديجا لو لانج. يعني انتما الدوله ديال هادشي بان لكم باللي المنتخب ما يقدرش يستغني على حكيم محتاجو شوف محتاجو بنت كبيره انت شوف بياريتي بلاصتو بنت كبيره الله هذيك باغي نقول هذه ابسط حاجه ماتش كيسالي بكفره ما يمكنش كل مره يمشي لها واحد. حنا كنعطيو الامثله ما كندويش على التاريخ ديالش مع المنتخب كندويو على شنو جاي وشنو تابعنا فهمتي. ماتش مسدود ديال السودان كاين كورنير كاين كوفر هكذا. حاجه اخرى ما يمكنش بحال المزراوي حتى هو مزراوي انت مش محتاج ولا شي حاجه ولكن حكيمي ومزراوي ماشي حكيمي والو ماشي حكيمي والو ميليو محتاج كيلعب كلشي كيلعب كلشي من يتواعد لك اشرف تحتاج وتوقف يتواعد اشرف تكون سالك منتخب وطني تكون مات. انا بور اون بريز دو باك بور اون كيسيون ديغو نجلس معاه في الطبله. هادشي راه وقع اون انترن ما تفرقعش برا. علاش انا غنمشي نعاود للعالم ونعاود للصحافه شنو وقع مع حكيم؟ علاش غنمشي نعاود للصحافه شنو وقع مع حكيم؟ وعمرك سمعتي رونار عاود على شي حاجه شنو وقع مع اللعاب ديالو اللي تخاصم معاه اكزاكتومون. ونسيم الوان دولا باش انا نفورميلي لا كيسيون ديال فاهيد كي استيمي باللي خاصو يكلاريفي لا سيتوياسيون ما يخليش. نو جو تروف سا كو سي لاش حيت غينوض لوبينيون بوبليك غيدخل شويه جيت فايد ويلوح العافيه للزياش. انا جو في بروتيجي مون جروب شكون يبقى يثيق فيك انت غيجي عندك المنتخب ديالك عارف الا غدا ما جاش غدا الصباح الغدا صباح ناعس ما صوناش لي الريفي غتقول للصحافه كامله اش غنعطيني سيريو ما يصونيش ليه الريفي وما يجيش غدا الغدا. علاش دار راسو مضروب ما بغاش يلعب كره مع المنتخب المغربي. عندك غير هاد لا فيرسيون ما عندكش فيرسيون اخرى. والمدرب هذا بلاتي الدراري بلاتي زياش لا بوستور الطريقه باش كيبان لك في المنتخب لا بلاتي بدر بغيت نهضر على لو بوين زياش باسكو قبيله كنت غنهضر وقال لي بلاتي تكمل ليدي ديالك. ودابا البروبليم الكونفلي الى ديسيبلينير ماشي سبورتيف كاع وحنا كنقولوا هو محتاجين لزياش دان بوين دو في سبورتيف. دونك البروبليم ديسيبلينير ما عارفينش واش وصل مع المدرب الان بوين دو روتور ولا لا واش سبوا قدام اللعابه واش ما عرفت شنو. الا المدرب سمح بالتسيب هو عنده 23 جون راه ما يمكنش الا طغى عليه واحد غير طغى عليه 23 واحد. لا بسعود دابا لا غير حيت ما سامعينش فيرسيون بجوج لا حيت ما سامعينش شنو قالوا بجوج ماشي دابا ماشي الحق لزياش هنايا غير حيت ما سامعينش حيت الاخر دوا قال كاين الحقيقه. انا ما عرفتش الحق الواحد. بلاتي انا راه الفوت ماشي انا بالنسبه لي سي شون ليكيب ناسيونال ماشي محكمه صاحبي. وانت لقيتي ولكن بوان ديكيليبر مع المدرب الا ما لقيتيش بلا داكشي ديال الحق والباطل. الا المدرب كيشوف باللي تكري لا زيزاني في الجروب سولون كيفاش هو كيخدم ما يسهل عليه وياسومي لو شوا ديالو. بيان سور مسعود ولكن ما تجلس في الطبله بعدا. ما انا راه متفق معاك 100% مسعود. الا كنتي غترول لي الجروب ما عندي ما ندير بك ولكن جلس في الطبله غير جلس اون انترن ما يخرجش حنا كنهضروا على هذا الامر هذا نهضروا عليه حتى سبورتيفمون. وي اليوم ما كانش خصم كبير وسام شهير اون لافي دي في البودكاست الاخر ان هذا نو ميم بور مو حكيم خصو يلعب في اليمين غتعطى فرصه للشهير حكيم واستغل احسن الاستغلال. لا
فوالا لا بيرفورمانس ديال شهير اليوم احسن من داكشي اللي عطى زياش في اخر جوج ديال لي راسومبلومون. جو بونس كاملين كنا متفقين على القضيه هذه. وشوف وثيقه كبيره بور لا سيليكسيون. زياش من النوع ديال ماشي معناتها ان زياش ما عندوش بلاصتو في لا سيليكسيون ولا الي باسي بور لا سيليكسيون سبورتيفمون من الناحيه الرياضيه. زياش بلاصتو كاينه في المنتخب الوطني ولكن ماشي ايرومبلاسابل. لا بصراحه دابا فهمتي واش ما كاينش اولويات في المنتخب؟ واش الحفاظ على واحد المينيموم ديال الديسيبلين في المنتخب ما كيسبقش لا بيرفورمانس سبورتيف؟ وحده كامل كيمشيو مع بعضياتهم. الا كان المدرب السلطه ديالو ما تحترماتش ما عندوش السلطه على الجروب ديالو ما يمكنش يطبق افكاره الرياضيه الكرويه. فهمتي واش ما كانش طريقه اخرى اللي يجري بها الكونفلي ظاهر؟ دراري انا حيت نسيم انسيستي على لو بوين ديال انه ديك ليكسبرسيون اللي تنقولوا ديال فين هما الافكار الرياضيه سال ديفون تو الموند. فين هما الافكار الرياضيه اللي كنا بدينا نسيتيوهم كنتو كتقاطعونا ما خليتناش نهضروا كاع على الماتش. اول حاجه اليوم باش هضرنا على طرحتي سؤال وليجيتيم كيفاش لعبنا بزاف ديال لي فاز في بريمير ميطون. وي دوزيام ميطون كنا ضمننا السكور بكري بداو تيداروا لي شونجمون. بريمير انا معاك ميطون ما كانتش الكره. ميطون الاولى لا بريمير ميطون كنا بريسيو كانوا دي تريونغل باش نبريسيو القدام. كانوا دي تريونغل كيتكرياو انتريسون. كان لاتيرال مسكينه دائما كيجي تيتبع كيبريسيو تيكري ان تريونغل مع الميليو اللي قريب ومع اللي قريب وتيحطوا الخصم في واحد الكماسه. كره ما كانتش كتخرج في ميطون الاولى كاع. انا بالنسبه لي هذه بوادر مزيانه. تعربت وي شكرتوه على الكوتي تكنيك ديالو لابور ديالو بالوبي. تعربت باقي كنقولها تعربت اكبر تقبه في المنتخب الوطني من ناحيه لا ريكوبيراسيون لو رول اللي معطيه في دوبل بيفو ماشي في ثمانيه بوحدو في دوبل بيفو. اليوم هضرت على بلا كاسور. شوف عارفك بلا كاسور اليوم انا ماشي كنعرف مزيان. انا شوف غنقولها لك وغنعاود خليك كمل. مسعود كمل الفكره ديالك مسعود. انا فهمت علاش ما كنقدرش نكمل شنو بغيت اصاحبي. لا سير مسعود كمل اليد ديالك مزيان. هادشي باسيوني سير على الله مسعود. سيريوزمون الدراري اليوم هضرنا على كيفاش ان تعربت شويه كنهزوز عليه الحمل من ناحيه ديال تخرج الكره. سي سا بريمير كاليتي هو مديور باش يخرج الكره سي بيان. ما كنهزوز الحمل على برقوق من الناحيه الدفاعيه. عدد ديال الكرات اليوم ديال اللي طلع فيهم حكيمي سون غيان فير. حكيمي اليوم ما كانش مزيان اطاغيب. برقوق جا طموره مره وجوج وثلاثه. لا ريسبونسابيلتي على من مسعود. حكيمي يمكن ايطا ديسبري طريقه باش تدخل الماتش غلطه. il n'est pas le plus adroit techniquement. وقلناها حتى وقلت لكم حتى في البودكاست اللي قبل بحال اللي قال لنا شي اليوم كنشوفوا اكثر في ان رول دو فو اليي في ان 4 4 2 ماشي في اليسار ولا اللي كيجري بالكره كيخدم كو سونطر. انا قلت لك في المره اللي فاتت مي ديفونسيفمون اليوم كان مزيان. كان هاد الحمل على تعربت كيرجع اون بتيت فولي. تعربت كيضحك علينا مسعود وام الله شنو الدور ديالو في الفيلم. الله ما دخل الشعراء كيضحك علينا ولا هادشي اللي عطا الله السيد ما يمكنش تطلب منه دي لونطري ديال الله اليوم كانت خايبه. ربع ساعه الاخرى الدراري راه واحد اللقطه اللي شفتوها في ديك 5 دقائق الاخرى هو اللي جبدو من لا ريكوبيراسيون كيعطي الكره باش تصونطرا. الدراري مزيان اليوم في بوست العشره. الدراري ملاح مسعود راه ملاح. دابا انا كنساو التفاصيل اللي وقعات. راه ملاح الا ما دخلتيش انت في قسمين الاخر السودان وتلعب مزيان امتى غتدخل ضدي تلعب ضدي؟ راه باينه دابا حنا ما قلناش لا. انا ملي كيلعبوا معاك انا مزيانين اللي كيلعبوا مزيان راه غير السودان. غنشرح لك دابا واحد اللقطه. دابا انت كدوي على هاد اللعيبات هادو اللي الاساس ديالهم مدرب. انا ماشي انا اللي دخلت تعرف اليوم بلا كاسور وماشي انا اللي دخلت برقوق حداه وماشي انا اللي قلت الحكيمي خوي بلاصتك باش يعاون معاك برقوق ياك حاجه وحده. انا تعرفت ما كيقنعنيش داك البوست ميم بكاسور ميم حتى سفيان امراض كيرفع عليه ثقل ديفونسيف كامل راه كيلعبوا دوبل بيفو. تعرفت ما خدامش تما. انا بالنسبه لي هذه هي الحاجه الوحيده اللي كنعيب. تعرفت راه 10 بريميرمون على واحد هو تعرفت في ان دوبل بيفو. انا بالنسبه لي هذه شي حاجه اللي غلطه وغادي تكلفنا في الماتشات الكبار ضد اميليو تيرا اللي غياكلونا. شي اميليو تيرا اللي غيبغي يتاسطل عندك غياكلونا. ما عندناش انا غادي نرجع بالنسبه لي من كاع هاد لي جان ديسيبليني شي كاع هاد لي جان ديسيبليني الوحيد اللي نجلس معاه في الطبله دابا لانني محتاجو رياضيا بالدرجه الاولى هو بالهنا. شي في كاع هاد لي جان ديسيبليني اول واحد بيتيت المزراوي بدرجه اقل مش اللي محتاجينو زعما اكثر من اي واحد اون اورجونس هو بالهندا. راه ما كاين حتى حاجه في ذاك البوست. ما هذا انا كان ذاك الدري اللي كنترجاو فيه ديال فيورنتينا داك مالح
لا ما عاد لا هنانا من ذاك البوست مازال ما شفناش، وضير المدرب مزيان انه ما لاحوش في ماتش اللي بحال هذا. علاش ما تخيلهاش بحال هكا؟ لا سيرتو دار تعصى في الاخر، ما كانش ممكن يغامر به اول رونتري انترناسيونال، مازال ما دايرش ما شاد ريتم ما والو، وفي الاخر دار تعصى. عاوتاني هضرنا على الميطا الثانيه، راه ملي سبقنا ملي ماركينا البيت الثاني راه دار تعصى في الميطا الثانيه. راه شحال واحد كان يتهرس سيس تاكل دونجورو على سيس على حكيمي، تاكل اساس هذيك راه فيها حمراء، تاكل اساس على ملاح، 4 ديال اللعابه 4 ديال لي تاكل اساس. كانت لومبيونس في الميطا الثانيه كانت صعيبه عاوتاني حتى لواحد الحد. علاش ما تخيلش ميليو التيران مسعود؟ انا علاش ميليو التيران ديالك ما تخيلوش فيه واحد اللعاب اللي بحال جبران، اللي ما تيستريسيش، اللي تري كالم، وتلعب حداه امرابط كيف جوي لو رول دان بالهندا، مرابط كيف الي فيغ لافون، كيف سبروجتي، كيف ميت لا تيت، اللي غادي يلعب لك اون سورت دو 8 6 اللي efficace ou agressif, ou mora un 6 اللي tranquille 30 tranquille بحال جبران اللي كيخرجها لك في اليمين في اليسار في غلافون دون الانترفال باس الطوال، كيعرف يدير كلشي. وديك الساعه قدامهم تلعب اللي لعبتي غير يلعب مرتاح، لعبتي تعرف لعبتي شاعر رديتي زياش، اي واحد لعبتيه في مورا هاد الجوج هادو غيلعب مرتاح. وفي الليل غندير دي زيلي اللي كيديروا لي زابيل وكيدخلوا للكاري. انا راه ماشي حيت رجاوي غنقول لك رحيمي بلاصتو في منتخب في اليسار، راه ما كاين حتى واحد اللي كيلعب بحالو في اليسار، راه ما كاين حتى واحد اللي كيلعب بحالو في اليسار كي تكري اوتون دوكازيون كسوا فيزيكمون بالراس دون انترفال في لي زون دو طالونات اللي بغيتي، ونلعب انا فيكس ونلعب اللي من نلعب فيه اللي بغيت. يا اما ندخل ليه زياش، يا اما ندخل ليه ان شاعر اللي يقدر يبقى يرد ليه لي باسون روتريتا الغدا في الصباح، ويكون عندي ان اكيليبر. علاش غنبقى نجرب انايا ديما نواغ ولا بلون؟ علاش ما نلقاش الكري؟ انا لقيت الكيليبر عندي اللعابه اوفونسيف كيمشيو هذا البوان ما ناقشوش معاك انا نسيم، هذا البوان متفق معاك 100%. ماشي بالضروره انا نمشي معاك في الطرح ديالي يلعب ان سول ميليو ديفونسيف ولعب قدامه شكون بغا تيبقى ان شوا. مي سكي سور سي il faut réinventer le milieu de terrain. داك الدوبل بيفو الا كنتي ناوي باغي ضروري في تو فورس انك تلعب تعرف راه ما يمكنش داك الدوبل. جبران الدراري اللي خصو يلعب في المنتخب، جبران علاش لا اكيد دابا بلاتي الدراري جبران اللي داير لا وجبران لي بيرفورمانس الدراري انا غادي جبران كان مزيان ندير واحد ترانسفيرسال. بغيت نسول يونس كان مخير في نسولهم واش ما شافوا حتى شي حاجه ايجابيه في هذا المنتخب. انا قلت لك اصاحبي واحد الحاجه، انا قلت لك انا واش ديك القوله ديال الا بغيتي بطولات خصك تخدم الدفاع، شدها وتعدى عليها ياك. هو الدفاع فهمتي بحال اللي كيبان لك اكثر وقيله من مده ما كيبان لكش 4 واقفين فاهمين كيتحركوا مجموعين فاهمين، ولكن همل الجواير الاخرين فهمتي. ما يمكنش انت دابا شحال غيكمل معنا هذا واحد هذا وباقي كيخترع في الوسط، ما يمكنش باقي ما استقريتيش على 3 اللي ما كيدوي معاهم حد وكنبدل بهم مره. هي باقي انت رونار اول حاجه ديال رونار هي رونار احمدي بوصوفه بالهندا كنجي انت معسكر باقي لي شهرين في راسك جايين ما غيدوي معاهم حد. ما يمكنش انت عمود الفقري المنتخب. وكنت كنتمنى نديروا بحال الصباليون في واحد الحاجه ديال ديك الفتره الانتقاليه تكون على الاقل واحد فيهم يكون على الاقل واحد فيهم يبقى واحد فيهم ضروري. ما يمكنش 3 نحيدوا، ما يمكنش حنا نديروا 3. دابا بوسكيت في الصباليون قبل خرج عليهم ياك خرج عليهم، ولكن راه هو اللي كيلعب على الاقل واحد مع جوج اللي غيضمنوا يا سولير يا دابا يا بيدري يا شكون هذا. واخا كاين رودري كيلعب بوسكيت. لا هنا الدراري انا اسمح لي واحد نسول يونس، اسمح لي واحد النقطه نزيدها. وانا متفق الدفاع خدمه كبيره، ولكن الله يحفظ من جوج كوشيين فلاكس يتقبونا في شي حاجه كبيره. ما عرفت اللعيبه ديال ما كانوا مخيرين اليوم، كانوا مخيرين مسعود ولكن يوسف انا واقيلا بالنسبه لي شوف واقيلا الى جانب حكيمي بيان سور الى جانب حكيمي اقل حاجه ديباطابل في هذه السيليكسيون هي ديك الشارنيه السونتر. بالنسبه للدفاع كما قلت في الاول وانا عاودها هي اكثر خدمه باينه في المنتخب يعني وكاملين بربعه ما كيتناقشوش واخا التحفظ على اريير غوش، ولكن كما كنقولوا احسن السيئين يعني ما ملون بيض ما كينفع ما كيضر، ولكن راه مع دوك الربعه مزيان ما كاينش اختلاف. النقطه الاخرى هي البلايص الاخرين باقي فيهم تبدال بزاف. هادشي اللي كيبان لي. انا هنا بغيت نسول يونس اللي كان تري كريتيك مع فاهيد، يمكن اجوست تيتر، يمكن كانوا عنده دي زارغومون صحاح.
بغيت نديرو العكس، ما كرهتش يونس يحاول يلقى لنا لي بوين بوزيتيف في هذا المنتخب هذا. مثلا نعطيك انا اكزومبل افي بيرسونيل، انا كيبان لي بلي لامباكت فيزيك، ديك الخشونه بالمعنى الايجابي ديالها كانت عندنا، وفي لافريك كتعاون بزاف، داك الاندفاع داك الحماس، هادشي شفناه بيان سور. كان حتى مع غونار، مي دابا ما ولاش كاع متهور. الا كنهضر سورتو على لا بروميير ميطون كنا فيزيكمون تري سوليد. الدراري واش كاين شي واحد فيكم اللي دار لي باش انت يونس ما بانت لك شي حاجه بوزيتيف؟ ماشي لا ما مي لا انا درت ستات وحده هي شحال من باس غاتي ديال تعراب، حسبت لقيت شي 8 ولا 9 في لا بروميير ميطون. كما قال ناسم قبيله. شوف الحاجه الاولانيه سي اليوم ما كانش عندنا ان ميتر دو جو، هذه الاولانيه. هنا فاش بانت في زياش الشاعر دار ان بون ماتش، مي إلي با دون النيفو ديال انه يكون ان ميتر دو جو. يمكن لك تلعب بالشاعر وتلعب حداه، تلعب حدا بشنو سميتو بزياش ادغوات، سي بارفي. سورتو كو زياش سي لو جونغ ديال الليل اللي كيدخل الوسط ديال التيران باش يليبيري الكولوار الحكيمي، ماشي بحال ابو خلال اللي كان كيبلوكيه. يعني كون كان زياش دو ان غتزيد ان متر دو جو في الانيماسيون اوفونسيف، اي دو دو غتليبيري الكولوار الحكيمي، راه غتضرب عصفورين بحجر واحد. هذه الاولى. لا زياش راه ما بانش اشرف اليوم الا لاحظتها، الكولوار اللي ما بلوكي ليبيراش ليه الليل، ديما كيبقى يعفط عليه ويتطاح معاه. فوالا ليل الي بلوكي يا صاحبي. يعني كون كانوا عندك زياش غتضرب جوج ديال الحوايج في نفس الوقت. زياش غيبقى يدخل للوسط باش انه يقدر يدير لا باس ولا لو سونتر، وحكيمي تليبيري ليه الكولوار. راه درنا سونتر واحد ولا جوج في الماتش كامل، راه حشومه. وعندك واحد كيطلع بزاف هو حكيم حشومه. حشومه عندك سونتر واحد في الماتش كامل، ما عندك حتى باش نصيري ما وصلت حتى كره بالراس اصلا. إلي با اصلا نصيري إلي با بلاسي باش يسينهم بالراس. واخا كاع دوزيام بوطو ما وصلت حتى كره، كاع دوزيام بوطو حطوا في لالين قاتلو، وحتى ملي إلي بلاسي باش انه يضرب داك الضربه في الراس، خصو يدير اون كورس ديال 15 متر ولا 20 متر من لالين تما باش انه يديرها. هذه ربي خاص غدا يسولوه في الصباح اللي كانت كونفيرونس، سولوه علاش نصيري تما، خص شي سبب يعلم على اللي يقول شي حاجه. كونفيرونس سالات كبير. من نجاوب بدر على السؤال الدراري. قال لك واش كاينين شي حوايج مزيان في الشوط الاول؟ متفقين على انه كانوا دي فاز صايبوا دي تريونغل. هادو شوف من الحوايج اللي انا بالنسبه اللي غنقول لك واش كاينين شي حوايج مزيانين. راه قلتها النهار الاولاني، قلت راه السودان غنربحوهم غير الا متفقين. السودان ضعاف، السودان ضعاف، مي خنقناهم اصاحبي. بروميير ميطون خنقناهم. بدر راه داكشي اللي قلت انا في البودكاست الاولاني. غير ايساي انك تزعم وحاول تبريسيهم عندهم. راه اللعابه اللي جايب راه ماشي لعابه جايبهم من الهوات، كاع كيلعبوا في لو نيفو. راه كلهم كيعرفوا بان ان ميليو مع دو مع لان خصو يدير ان تريونغل باش يلعب كره. اي تو كري 3 دو تريونغل راه غتوصل للشبكه. اي بورتون في الشوط الاول شفنا ان بو هاد لي شيما هادو، الشوط الثاني ما بقاوش كاع، ما كاينينش. وهذا الشيء سي ديزولون، سورتو كو ابري لا 60 مينوت السودان عياو فيزيكمون، اي اون نيتي با كابابل نمونطيو عليهم لو ريتم. هذه الاولى. ما خلقناهمش، ما كناش كابابل ولا ما بغيناش نديروها؟ لا اون نيتي با كابابل اصاحبي، اون ايتي بيردو. دخلنا معاهم في ندابزات باش نجاوب يا بدر على حتى الخشونه. راه ستاتيستيك اللي بغيت نسولكم انا هي شحال اون بيردو دو دويل اصاحبي. دابور لي دويال لعبنا اصلا لو ماتش ولا ما قديناش نخرجوا كره في الميليو، ولا كنا كنلعبوا بلي كواري طوال. لعبوا كواري طوال على النصيري بيان ايفيدامون سي واحد من لي بوين بوزيتيف عندك في ليكيب، خصك تلعب عليهم. مي بورتون غيدير هاد الشيء ايطاك بيرسون بور بروندر لا دوزيام بال. فين غاديين؟ لا دابا يونس خوتنا صاحبي راه بناو الاهرامات وجاو، راه تبارك الله مقدرين تسع. ولكن شوف ملي كتلعب بالكواري طوال، ما تنساش هاد اللعيبات يوسف. ملي كتلعب بالكواري طوال ماشي ضروري ان نصيري اللي ياخذها، راه يقدر ياخذها ديفونسور طيح عندك دوزيام بالو، ولكن طيح عندك الدوزيام بالو ما كناخذوش. غنرجعوا النقطه الاولى هي عندك برقوق وتعربت في هذه النقطه هذه. شوف انا راه غنعاود نرجع عندكم، والله ما غنقول شي لعاب، سي لي شوا د المدرب. لا اسمح لي، كاينين شي لعابه كيتلاموا. لا اسمح لي لا في هذه كاينين حتى شي لعابه كيتلاموا بحال النصيري في كيلكو جيست كيتلام.
دوزيام بال كيغيش المشكله اللي كانت اليوم حتى لاتيتود ديال شي لعابه اللي ما فوالا حكيمي أشرف هذه ما فيهاش أشرف- نقاش وسيرتو أشرف حكيمي ديلي- اليوم حكيمي اشرف دير لي باسمون جامب انا في مواتي التيران ديالك فلاش هذيك ولا الاخر عمر فوالا. عليه وكانت وحده ديال ماسينا ديكاجا كره بالراس رجعها في الوسط. لا ما يمكنش هذيك اللي قال نسيم ديال الحكيمي يديرها في لونطريمون ديال بي جي يقول لي اجي ما يقدرش يديرها والله ما يمكنش اصاحبي حيت كيما ديرها في كاين الماتش. لاتيتود كيحترم دابا هنا صحيح. فاش اللعاب لا هنا اللعاب دابا هنا فين كنعطي الوحيد الحق في الاسطوره ديال زياش هي لاتيتود ديالو في الماتشات اللي كان كيدير ما كايناش كيشدها كيضربها من بعيد كيطيرها حدا صاحبي هذا الفعايل نهار موريتانيا بقى غير الكره بيدو يقول لهم انا نطلع بحالي للدار لا زعما الفصل الاخر واحد الفصل كاين دي كابريس الدراري. لا كاين اللقطات كاين اللي متفقين غير هو بن عطيه كانوا كيدوزوا لهاد اللعيبات كانوا كيدوزوهم ليه ما عرفتش عليه. والله ما كان كيزيد فيها قدهم بالله انا لا ماشي في وسط الماتش اما كندوز لك وسط الماتش كندوك بن عطيه عموما فهمت. لا تيتود ديال بن عطيه في التيران الا ايغيبروشاب ما عمرو كيغش كان كيروح رجليه كيدير جهدو داك جهدو بوتيت ضعيف في شي حوايج اللي خلصنا فيهم نيشان بالراس وداك الشيء دوزيام بالون خلصنا فيهم ولكن زعما ما عمرو كان كيتمنيك بينا بالعربيه. انا ملي كيعيني في المنتخب وشي واحد كيجي للمنتخب وكيتمنيك بهاد الهضره ديالنا ومع فايد ولات شويه ديال السيبات الدراري كنشوفوها راه واخا ما نبغيوش نشوفوها راه كنشوفوها في لاتيتود ديال شي لعابه فاش كيدخلوا كنشوفوها حتى النصيري ما كانش كيهز الراس مع رونا قبيله كيزيد تعرفت ما يمكنش تزيد ديك انا تعرفت احتراما بلاتي من غير لي باس لي زقل فاز ديال الكونتر اتاك النصيري عنده بالون مع جوج ديال اللعابه كونتر ان سول ديفونسور علاش ما يباسيش واحد عليكم الدراري قبيله نكون انا اونترينور بربي تنخرجوا ميطال الاولى وحده لا وحده خرجوا من بعد ثلاثه من بعد اربعه لي شونجمون. راه هو اصلا هو دخلوا خارج فهمتي دخلوا خارج حطوا في باند راه خارج اصلا باينه من الاول باش الدراري باش نكمل انا نبوكلي انا لا بوكل ديالي باش نجاوب بدر الحوايج اللي كانوا زوينين اليوم مني كنهضروا على الخشونه ما بانتش في اننا نربحوا لي دويل كنا كنخسروا لي دويل مني تفرجت انا حسب 9 لي دويل خسرناهم متابعين كون جو بار دو دويل ما نهضرش لك على لي دويل ايغيان هادو كاع ما كنحسبهم حيت 50 بالنسبه ليا ملي كيكون اللعابه بجوجهم فيهم 190 تحسنا في هذه القضيه بيناتنا راه من البيت ديال نايف اكراد راه ولينا مزيانين لي دويل نايف اللي مزيان نايف كيماركي مع غين كيماركي مع الفتح كيماركي فيما مشى كيخشيها نايف كيخشيها في الملعب لا تبارك الله داير هو لو جو تيت ديالو راه جاب الفتح بطوله البيت ديال ضد طنجه في دقيقه 94 في الدوره كاينه ياك نعطيك الصحه كاينه لا كاين شوف هذوك لي دويل ما هضرتش عليهم مي في الميليو الدراري في الميليو يعني ديال اننا غندير دريبل ديال ان كره اونتر دو ما كنخسروا هاد لي دويل كاملين الدراري. تعرف ما غيديرش هادشي شو تعرف ما عمرو في حياته تعرف شي واحد كان كيقلب وبيض قلبت 8 راه كيدير هادشي خمسه اللعابه الدراري دابا هنا الدراري الا سمحتوا الميليو راه نصيري الميليو راه برقوق راه تعرابط راه نصيري راه شاعر وراه بوخلال. بغيت نختموا باننا نديروا واحد البروجيكسيون في الماتش ديال لا غيني الماتش الجاي بيان سور غنهضروا عليه فاش يسالي في البودكاست الجاي مي دابا نحاول نسولكم كون كنتو بلاصه فاهيد شنو غتصحوا في المنتخب في هذا الماتش هذا دوطون بليس كو غنلعبوا برا غالبا في شي تيران اللي الحاله ديالو سينتيتيك شي تيران ما مزيانش شنو غنديروا باش نجيبوا 3 بوين من لا غيني وباش نصحوا العيوب اللي بانوا في هذا الماتش ديال السودان. وكنتمنى انا اللي كنتمنى بعدا هو نمشيو باش نامبوزيو ستيل ديالنا نلعبوا عاوتاني ب 1 4 3 ما نمشيوش ما يتخلعش يدير لنا شي 3 5 2 واخا الماتش على برا بريسي لو في خصو يربح بدون نقاش لان السي بوين في هاد لي دو ماتش راه كازيمون بلي ياك فوالا يعني خصنا نمشيو راه كما قلنا قبل راه كنا متفقين انا وياك ايون ميم في البودكاست اللي فات على الفيزيونومي ديال الجوج ماتشات الجايين خصنا نربحوا ما فيها لا هذه لا نقاش لا جوج وقادرين نورمالمون يعني انا تنقول انه يمشي اللعب ديالو ما يديرش لنا شي 3 5 2 هذه انا هي النقطه اللي نقدر نهضر عليها وحاجه نخليك تهضر من موراها ما تنساش باللي غنجيبوا 6 بوين دابا عندنا الي روتور كونتر غينيا بيساوا صاحبي
غنجيبوا 4 الماتش غنجيبوا لا كاليف ونريحوا. ما فيهاش نقاش، انا متفق معك. اون بو لو فير اون دوا لو فير. هذا الماتش هذا اللي جاي بغض النظر على في الطابلو وصافي، انا بالنسبه لي لي غروند سيليكسيون كيكبروا في هذا لي ديبلاسمون. المنتخب الحالي هذا لوساتور جون جديده اللي ولات دابا في المنتخب الحالي محتاجه لدي غروند فيكتوار على الاكستيريور. الا مشاو ربحوا في اقصائيات كاس العالم بحال الشكل ديال ليكيب برونار، راه ملي مشاو ربحوا ولاو كيربحوا دي ماتش، ربحوا الكوت ديفوار، ما هذوك سورتو كان جاتهم اون كان بكري لعبوها مع بعضياتهم. مي زعما دوك لي غرون ماتش على برا كيكبروا ليكيب، كيعطيو اون اكسبيريونس على الافريكان اللعابه. وبور موا تمام اون تيرم ديال المورال اللعابه وديال شنو نقول لك لاتموسفير اللي داير بالمنتخب. هذا الضغط اللي عليهم من الصحافه بوتيتر غيربحوا الوقت الا جابوا 3 بوان في الماتش الجاي. يعني مزيانه ماشي غير في التاهل لكاس العالم. انا بغيت نسول انا ضد كريم، انا ضد مسعود، انا ضد مسعود. انا حيت غنمشي عند غينيا، انا حيت غنمشي عند غينيا غندير 3-5-2 وغندير معاهم الياميق. هاد لاكس ديالي وغندير مع الياميق وغندير مع مسينا. اسمعني نكمل الفكره ديالي نكمل. حيت انا اشرف خصني نبروفيتي فيه في لافريك لهيه. هنا اي واحد كابابل كريي لا ديفيرونس. الا لعبتو في الشيما ديالو لهيه اشرف سوا سيركو غيكون ديسيزيف كره ولا جوج ولا ثلاثه غيكون ديسيزيف يماركيه هو ولا يردها. وندير لي دو زاتاكون ديالي، غندير منير وغندير النصيري حيت كيعرفوا بعضياتهم احسن من اي واحد، وغندير موراهم شاعر بور ريكومبونسي باسكو دار ماتش مزيان، وغندير ميليو تيران ديالي فيه املاح ومرابط باش نكاد ناسي مزيان. نكاد ناسي ياك تعرفت بعدا ما كاينش. لا ما لعبوش في الاكستري، ما لعبوش في غينيا، ما لعبوش في غينيا. ولعب في لاغوش، لعب في لاغوش مسينا اللي غيبقى خدام ليا باش يكوفري ليا الثلاثه اللي ما غيكونوش ديما اون اكيليبر. والله الا ما بغيتيش تربح بهاد ولاش ما تربحش. علاش غنمشي انا نريسكي بهاد ليكيب هادي اللي فراجيل في ميليو التيران اللي تقدر تخسر ليا كواري؟ غنمشي بايكيب اللي غتخدم وتجيب بوان. داكشي ديال رونار كان كيمشي برا تيمشي لك 3-5-2 موت انت تسطا كيلعب من ديال الميليو غوش بقى طالع هابط فن بقى تسد حتى الغدا في الصباح 3-5-2 كيما شوف 3-5-2 كيما وصفتي انا متفق معاك فيه، لانه كتبقى لو فيت ديال اننا امبوزيو اللعب. امبوزي به هذا هو اللي امبوزي به ونص. لا سورتو ماشي ان 3-5-2 ديفونسيف اللي قلتي شاعر موراهم ماشي ان ريكوبيراتور. انا متفق معاك. لا موراهم شاعر يعني فوالا هذوك لي تريونغل اللي شفنا في لاطاك اليوم، ديك البريسينغ العالي اللي شفنا نشوفوا غير مكاد ناسي لا ديفونس ديالي صافي. وكما قلتي غادي تستعمل اشرف حكيمي باحسن طريقه، لان اليوم بصح مع بوخلا لافريك غيدير لا ديفيرونس. لافريك غينساو في دارهم واحد اللقطه غتلقاه مشى غير لعاب يبان لك ساهي كيشوف السماء يبان لك اشرف داز موراه. راك عارف راه هادشي اللي يبون به. فوالا شي حكيمي. انا عندي واحد الكيسيون. عندك اي ماركي عندنا مصطفى الله يحفظك مصطفى عندنا كيوتي اللي عيط له ديال ابو ظبي. انا راه خايف تعاود ديك الماتش موريتانيا. والله كيولد ديك الماتش موريتانيا راه ما يمكنش اصاحبي يعقد. لا شوف موريتانيا بداونا بحال لعبونا في الكودرون داك النهار كره كتبون بعد راه نفس الشيء. انا راه شنو حسابك مسعود يديوك الاخرين لويمبلي راه هو راه بحال داك الشيء راه هو. ولكن كومون ما بقاوش يحقروا حيت شحال ديال لي ديبلاسمون مؤخرا داروا المنتخب كنتسناو شي بلوز كارثيه كنلقاو شي حاجه مزيانه. شوف انا متفق مع نسيم. سير تما شري سبردينا من الديكاتلون ديك كيبستا وعطيها اشهار الحكيم يقول لي جري وقول لي الدراري ما كنديروش اشهار. خصنا نتخلصوا الشباب. صافي هذيك الماركه اللي في عين السبات فهمتي صافي والله حتى بصح هاد اللعيبه الحكيمي علاش كدير واحد عين السبع بس عين السبع احسن من سباته. غنديروا بحال البيك حنا ضرب السلطان حي محمدي صافي المغاربه حتى الموت صافي. المهم الدراري هنا يلعبوا في مراكش. تلعب واحد الماتش في مراكش 8-0. انا بالنسبه لي داك الماتش كان خصو يتلعب في الشيخ الغدر. هادشي اللي كاين وبوريطه الله يحفظ. عرفتي شنو عرفتي الضحك كامل الله يحفظ يشدونا في شي ماتش الله يحفظ. انا نشوف لا والله يشدونا حنا اللي نحيدوا لهم ديك شوف انا فين اللي كنربحوا لا نحيدوا لهم هذيك لاسويت شوف والله تنضربوهم ونسالي لهم ديك لاسيري. اشوف شي 3-5 نقيه بحال هذه اللي وصلنا تيم اشرف حكيمي وطلب نكونوا صالحنا مع زياش ناكلهم ناكلهم
ما وبرقوا غاديش ناكلوهم فيها شويه العاطفه مي المهم لا دوزوها ليا. شوف بانون ونسميو شي لعاب نجيبوا بانون ونديروا ليه الالف نحيدوا الواو فهمتي ونضربوهم به فهمتي راه بغينا نسهلوا الصاد. يلا الدراري على هذا على هاد النقطة هادي يا الدراري نختموا هاد البودكاست. الله يحفظك الولد ضحك في الشهره وقصير على راسي عقل عليا. باش بان في النهار باش بان في النهار سير مثلا قريحه باش يصبح عندي كل شيء رباح كل شيء رباح دراري سبيل الوطن. سير على الله. يلا شباب دراري ديرنيير كيسيون زين اخويا يونس. شنو لاحظتوا كيفاش يونس كيدخل عندي؟ انا كندخل عندك حيت وليتي اخويا بدر كتعطي الراي ديالك انا وليت كنسول. سير على الله. ويليش ناري قال لي ناري شوف حنا في الديمقراطيه. خيون السير شنو البرونوستيك شنو كتوقعوا من الماتش الجاي بالنسبه لكم نتوما وشنو التنقيط ديالكم بالنسبه للبروجي حاليا المنتخب كيفاش شفتوه اليوم على 10؟ التنقيط هو 5/10 كاين ولكن معدل هو اللي جبنا اليوم الدراري دزنا هكا فهمتي دايزه واشر دزنا من بعد المداولات عرفتي ديك الدري اللي كينجح يتساكت. انا والله ما كاينش 5/10 الدراري قاصحين مع واحد الدراري واش كتصنفروا في اللعابه ولا لا حتى عندنا لا 5/10 حتى والله شوف انا متفق مع مسعود الدراري والله انا كيبان لي باللي بحال زدنا فيه. عرفتي شنو دابا اللعابه جالسين في السونتر وكيتسناو النتيجه عارفين كيفاش كنا قاصحين صافي دير شي 7 ديروا جوين مع الدراري ديروا 7 صافي 7 دراري صافي شنو غنديروا؟ شوف سيريوزمون البروجي راه كيبان لي انا بعدا حاليا بدينا كنسدوا كيلكو منهم بدينا عندنا التيرناتيف ل10 اللي هو شهير بان انه عنده نيفو باش يلعبها بالنوعيه الماتشات. راه لافريك ما فيهاش غير والله الا مكسب كبير. راه الاغلبيه الماتشات من هذا النيفو هذا. بوخلال وي مازال تالف تاكتيكمون مازال ما كيوقفش مزيان ولكن راه عنده دوك لي كروشي اكستيريور وكيدخل الرجل اليسريه ويفرط. راه ما يعيطش الزعر. لا هذاك ما بقاش يعيط له وهذه هي اللي كتعجبني في واحد عطى الفرصه لكل شيء من اللي ما بينش راه ما عاودش يعيط. دروجو يعني كنقول لك انا نزيد حتى واحد البوا ديك الربع ساعه اللي دار بوفال زوينه بوفال حياته كامله كيلعب ربع ساعه. هذا مع كامل احتراماتي لبوفال والله يتبع بوفال كامل احتراماتي لبوفال والله انت بروفيل وناجم كيطيح كيصير بلاشيش اكثر منه. لا ولكن راه مع الوداد هكاك. لا والله الا وناجم اللي احسن منه بالله العلي العظيم. زعما ما بقاوش كتقولوا على راسنا الدري طويل عليه كيتهز بالراس كيتيري من برا دراري طولنا الدراري كيحس بالبالون طولنا الدراري خصنا نقطعوه. شوف دراري والياميق ما خصوش يلعب عندي مشكل مع شخصي انا الياميق راه مسبح صافي راه شنا الدراري شنا مقابلات شنا مثلثات شنا لاعبين شباب شنا مستقبل ديال المنتخب الوطني قادر على العطاء وشنا واحد الخيارات ما كانش وشنا عائشه شنا حنا والله تحيه لعائشه شنا سير حالك صافي ولكن الدراري ما نكذبش عليكم باش نختموا هذا البودكاست الفوري شادني صعيب بزاف باش نختموا. دونك جو بونس كو سي ان تري بون سيني. ما بقى لي الا نشكر الناس اللي بقاو كيسمعونا حتى الاخر. كنضرب لكم موعد من مور الماتش ديال لا غيني اسبير ديسي لا فاهيد يقدر يصحح داكشي اللي يقدر يتصحح. شكرا بزاف يا تري بيانتو. شكرا.